السلام عليكم شباب، شلون الصحة؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير. وياكم سيوف العراقي. طبعا شباب، هواي منكم بالتعليقات: سيف، شلون تربح كارتات Google Play؟ سيف، اريد كارت Google Play، شلون تجيك هذه الارباح؟ يعني بصراحة اسئلة دمرتني. طبعا يا شباب، انا سبق وان نزلت شرح على برنامج الوهاف، راح اخليكم رابط الشرح اسفل الوصف، رابط تحميل برنامج مال الوهاف كذلك اسفل الوصف. هذا البرنامج مال الوهاف ينطيك كارتات Google Play او امازون او iTunes او اي كارت تريده، يعني فقط انك تتابع الشرح حتى تفهم على البرنامج. فبصراحة اكو بعض الشباب يعني او اغلبكم او اكثركم ما فهموا على برنامج الوهاف او ما عجبهم، يعني الشغل بيه مو كلش سريع. فا okay، ماكو مشكلة، تدللون. اليوم جبت لكم برنامج اللوكي كاش او لوك كاش، يعني بهالشكل اسمه مو قوي بالانجليزي. المهم ما علينا هسه بالاسم. برنامج خرافي، يعني سريع وامن ومضمون، يعني شيء خيالي. هذا البرنامج كلش عجبني، فقلت انزله للشباب حتى يستفادون منه ويسحبون منه كارتات. okay، برنامج خرافي. زين، راح اشرح لكم هسه شوي على البرنامج. تحمل البرنامج، راح اخلي لكم رابط التحميل مالته، لازم تحمله من سوق بلاي. okay، بالوصف تلقون رابط مالته، تحمله من سوق بلاي. اول ما تدخل على البرنامج بعد ما يكون عندك التحميل، يقول لك يعني تربط حسابك بالجوجل، يعني بالجيميل او بالفيسبوك. انصحكم تربطونه بالفيسبوك، افضل واسرع. okay، اذا تريد تربطه على الجيميل ماكو مشكله، بس انا يعني كنصيحه اربطه على الفيسبوك. زين، بعد ما ربطت البرنامج على الفيسبوك راح يعطيك 50 نقطة تقريبا، يعني مال تسجيل دخول يومي، وبعدها راح يعطيك 300 نقطة تقريبا، بهالحدود 300 نقطة مال تحميل البرنامج. okay، فالمهم شباب، مثل ما قلت لكم ربطت الحساب، بعد ما ربطته طلع لك القائمة مال البرنامج بهالشكل. زين، هذه الشغلة الأولى هذه مال home، يعني المنزل أو هيك شي. هذه مثل اللعبة تلعبها، تشوفون بالبرنامج، هي بنفس البرنامج. عفوا، شوي عندي الانترنت ضعيف، لذلك ما دا تشتغل عندي. يعني مثل اللي هيك دويرة تدوس عليها تفتر عندك وينطيك جوائز وكذا. فمثل ما تشوفون ما دا تشتغل لانه الانترنت يمي ثقيل، تشوفون. فالمهم شباب، يعني هذه راح تفهموها مثل الدويرة وهيك شي، يعني دوس عليها وراح ينطيك جوائز. طبعا الشغلة حلوة بالبرنامج كذلك، يعني من تسجل الدخول يومي يوميا تدخل على البرنامج راح ينطيك نقاط، يعني ينطيك عدة نقاط. okay، كل يوم يعني تدخل عليه. زين، هسه هذه الشغلة عرفناها. الشغلة مال العروض، هذه عروض مستمرة على مدى 24 ساعة لكل الدول، حتى بالعراق، لانه بالعراق احنا تعرفون اكثر التطبيقات يحتاج لها برنامج ال VPN. فهذا يعني كلش خرافي، يعني ما يحتاج له برنامج VPN او غير شيء، فقط انه يعني تدخل على البرنامج تطلع لك هذه العروض. تشوفون يعني كل عرض، يعني من تحمل العرض ينطيك يعني فوق ال1000 نقطة وهيك شيء. تشوفون كل العروض فوق ال1000 نقطة. تشوفون يعني هسه هذا كمثال، يعني اذا حمل هذا البرنامج ينطيني 1584 نقطة، العرض اللي فوقه ينطيني 1940 نقطة، يعني عروض خرافية وبرنامج رائع جدا. okay، هسه عرفنا شغلة العروض، نجي للشغلة الثانية. اذا يصير مثلا عندك كمثال، اذا يصير عندك 5,007,000 نقطة تقدر تسحب كارت Google Play. اذا يصير عندك تقريبا 10,008,000 نقطة تقدر تسحب كارت ابو ال20. okay، هسه راح اقول لكم شلون تكسبون نقاط بشكل اسرع، تقدر تسحب منه كارت ابو ال PayPal ابو ال5 او بال10 او بال20، او الامازون ابو ال5 او بال10، Google Play ابو ال10 وبال20. okay شباب، يعني برنامج خرافي بصراحة، انصحكم بتحميله. زين، شلون تكسب نقاط بسرعة؟ الشغلة الاولى مثل ما قلت لكم مال العروض. okay، هذه العروض تحملها، يعني مثل البرامج تحملها، تدخل عليها، بعدين تخرج، راح نعطيك النقاط. زين، نجي للشغلة الأهم، تدخل على هذه، تشوفون هذا آخر كلمة دا أحدد لكم عليها. زين، مثل ما تشوفون هسه أنا رابطه على الفيسبوك سيف العراقي، تشوفون هنا أنا مال الإعدادات مال البرنامج، هذا آخر كلمة إعدادات البرنامج، هاي تتركها ما عليك، يعني ما عليك بيها، لا تدخل عليها. هنا أنا ولا شنو هذه؟ طبعا الانترنت عندي ثقيل، لذلك ما دا يشتغل البرنامج بصراحة، اعتذر منكم شباب. هذه ما اعرف بالضبط، بس خلي تفتح، يلا فتحي. طبعا اعتذر شباب، بس الانترنت ثقيل عندي، لذلك ما تفتح. اي نعم، هذه اللي قلت لكم عليها مثل الدويرة او هيك شي. يعني هسه اذا ادوس عليها راح تشوفون، هسه خلينا ندوس عليها، بس هاي هم ترى هم ياخذ من يمك، ينطيك اول ثلاث محاولات مجانا، تشوفون. okay، نعطيه موافق. هسه جد انطاني 45 نقطة. بس هاي من تدوس عليها راح ياخذ منك، يعني اول ثلاث محاولات ينطيك اياها مجانا، بس بعدين ياخذ منك نقاط اذا تدوس على الدويره وتفرها. عرفت علي شباب؟ هسه نخرج من هذه. زين، هسه عرفتوا مال الدويره وكذا والعروض. نجي هذه الشغله coins record، ما اعرف شي بالضبط. خلي تفتح. هذه مال يعني سويت بالبرنامج، شلون حصلت منه وكذا. هاي هيك تتركها. نجي للشغله الاهم بالبرنامج، وهي هذه الكلمة اللي اسمها identify friend، ما اعرف شنو بالضبط. يعني شنو؟ يعني راح ينطيك هذه، شوفوا هسه هذه الاشياء راح ينطيك تحت، مثل ما تشوفون تحت هذا الرابط، هذا تنسخه، تنطيك copy. okay، زين، اول ثلاثة يحملون البرنامج، تنشره يعني على اصدقائك، اذا كنت مثلا بالفيسبوك او اي برنامج تنشر الرابط مالته الا من هنا. okay، تدخل على هاي الكلمة هذه، تنطيها copy. وين تنشر البرنامج؟ تنشره على اصدقائك او على اي يعني اي شيء. المهم يعني الناس تحمله، راح يعطيك هذه الجوائز. اول شيء 450، بعدين اذا حملوا خمسة راح يعطيك 600، اذا حملوا 10 اشخاص، حملوا التطبيق هذا يعني اقصد، يعطيك 1500 نقطة، اذا 20 واحد حملوا يعطيك 4500 نقطة، واذا 60 واحد حمل البرنامج راح يعطيك 5 دولارات. عرفت علي شباب؟ يعني برنامج خرافي. الطريقة اللي تكسب بها اموال بشكل اسرع هي انه تنشر الرابط مالته. طبعا راح كل واحد يسوي يعني يدخل على التطبيق الى رابط خاص. تشوفون هسه هذا الرابط مالتي خاص. okay، ايوه، يعني اذا نشرته وناس حملوه راح يعطيني فد جوائز. عرفتوا علي؟ فانصحكم، يعني افضل طريقة هي انه تكسب من البرنامج بشكل اسرع نقاط هي انه تنشر الرابط مال تحميله، okay، على اصدقائك او هيك شيء. من يحملون راح تجيك عدة جوائز. عرفتوا علي؟ زين، والشغلة الثانية مال العروض. يعني برنامج صدق خرافي بصراحة. ان شاء الله فهمتوا الشرح مال البرنامج، يعني سهل بس ما يحتاج لصعوبة. هذه العروض وهذه راح اخليكم رابط تحميل البرنامج اسفل الوصف من سوق بلاي، حمله واشتغل عليه وان شاء الله تربحون منه. عرفتوا علي؟ فالشغلة الاهم هي انه تنشر الرابط مال تحميل البرنامج على اصدقائك حتى يحملونه وهيك شيء تكسب نقاط. لهنا وصلت لنهاية الشرح، اتمنى انه استفادتوا منه. like للمقطع اذا عجبكم، واذا ما فهمتوا الشرح هذا عادي، ماكو مشكلة، انزل لكم شرح لخ ان شاء الله. نال اعجابكم هذا المقطع. مع السلامة. I've been chasing flesh and bones to feel something.